مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في جديد أخبار المغرب اليوم، وهذا أبرز عنوانها: وفاة أشهر فنان كوميدي مغربي. لكن قبل ما نبداو ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة وتديروا لايك الفيديو وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بجديد أخبارنا المغربية. إلى التفاصيل: توفي الفنان الكوميدي المغربي عبد الرحيم التونسي الشهير بعبد الرؤوف في الساعات الأولى من صباح اليوم الاثنين عن عمر ناهز 86 عاما بعد صراع طويل مع المرض. ومر عبد الرؤوف من أزمة صحية خلال السنوات الأخيرة جعلته طريح الفراش، وكان ينقل في كل مرة إلى المستشفى بسبب معاناته مع ضيق التنفس، آخرها في أكتوبر الماضي. عبد الرحيم التونسي اشتهر بين المغاربة بعبد الرؤوف من مواليد عام 1936. بدأ أول خطواته على خشبة المسرح بداية الستينات، حيث اشتهر الفكاهي الشاب حينها بلباسه الفضفاض المميز وبمظهره الطفولي. تتقدم قناة أخبار المغرب اليوم بأحر التعازي، وشكرا لكم متتبعين الكرام.